سلام البنات. سلام. اليوم قررنا نقول لكم مفاجأة اللي تقريبا 90% فيكم عرفوا شنو غيكون. اون فا بارتيغ فوالا البنات. نتوما راكم عارفين علاش ما با الشوا غادي نمشيو للمغرب. اش قلت لكم راه صعيب بزاف هذا الريد هذا. المهم ها نتوما عرفتوها دابا صافي غادي نمشيو ان شاء الله. كنصور لكم هذا الفيديو غادي نمشيو تقريبا بعد غدا ان شاء الله ديفينيتيفمون من المغرب لاسباب صحيه. يلا السلام عليكم ونشوفكم في ستوري الباب. وحطوا لي عند الباب درت ولا دريس عطيتو كلشي ولا ديما قراو. هانياتي هاني فين وصلت. شوف غيجي فورغون غيدير لي هادشي ما عرفتش شحال غيقول لي الثمن. قلت ليه هزوا لي من الباب وحطوا لي عند الباب درت ولا دريس عطيتو كلشي. ولادي ما قراوش المدرسه اليوم لان اليوم اول شهر 4. قالوا لينا اللي جيتو هاد سميتو. مساء الخير البنات، شكرا لكم وحده. نتوما راه ماشي غير متتبعات، نتوما خواتاتي وعشتوا معايا من الديبار الحياه ديالي ومتقاسمه معكم كل شيء وعزازات على قلبي. قسما بالله راكم عزازات. شفتوا راه كنقرا لي كومونتير ديالكم فريمون عينيا عياو يسون فاتيغي. قدر الله ما شاء فعل وهذه الحياه سي با غراف. وحاجه اللي تعلمتها اللي نقدر انا نقولها لكم وتستافدوا منها ان سبحان الله اين فوا كيوصلوا ولادكم لسن المراهقه سبحان الله بزاف المفاجآت كيبانوا، بزاف الحوايج ما كنكونوش مستعدين ليهم، وخصوصا الا كانوا عندكم متابعين وكيوصلوا تقريبا سن المراهقه في نفس الشيء كيبداو يبانوا لكم شي حوايج دي سوربريز، مشاكل صحيه اش غنقول لكم. هادشي اللي عطا الله وقدر الله ما شاء فعل. وحنا مستعدين الحمد لله لاي حاجه اللي عطانا ربي حنا راضيين بها. غير واحد الحاجه نقولها لكم، انايا راه دائما غتبقاو تشوفوني في المغرب وفرنسا. راكم عارفين المغرب وفرنسا عندنا ساعتين ديال الطريق. جو سري توجور لا. نفطر في فرنسا غنتغدى في مراكش، فهمتوني؟ يعني الحمد لله يعني ماشي شي دوله بعيده، قرابين. انا ديما معاكم لان كاينه خدمتي هنا، خدمتي غتستمر عادي جدا بحال شي حاجه ما تبدلات. عندي ان تري بون ايكيب، عندي ايكيب زوينه واعره بروفيسيونيل. نفس الخدمه راكم تتشوفوا الحمد لله الخدمه كيفاش غاديه بروفيسيونيل، غيبقى نفس السيستم نفس الشيء، حتى شي حاجه ما تبدل. غتبدل غير نزيهه انني غتشوفوني بلوس في فرنسا وغتشوفوني هنايا في المغرب، يعني غتوليو تشوفوني بلوس في فرنسا وفي المغرب في نفس الوقت. راكم نتوما عارفين الاسباب. وتصوروا يا البنات انا هاد الفتره اللي كنت غابره عليكم كان خاصني ضروري نلقى محل للسكن ما بعيدش من المستشفى. سين غالير لي كونديسيون ديال لو تبدلات في فرنسا، حيت انا تقريبا من 2020 يعني شريت داري. للاسف البلاصه اللي فيها انايا اللي عندي فيها الدار انايا ما نقدرش نجلس فيها لان لي سوان اللي محتاجينه ما كاينش في هذيك البلاصه. داكو خاص واحد البلاصه سبيسيال هي اللي فريمون فيها لي سوان توب. وهذا يعني كان خاصني ضروري نلقى ان لويي في نفس البلاصه. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا لا فيديو. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. كما شفتوا معايا اليوتيوبرز المغربيه نزيهه شانيل اللي قررت باش ترجع للديار الفرنسيه، فخليوا لي اخوتي الاراء ديالكم بخصوص الموضوع.